അസലാമലൈക്കും വഹമ്മത്ത ബർക്കാത്ത അസ്മാ അൽ ഹസ്നയും അതിൻ്റെ ദുമാണ് ഇന്നത്തെ എൻ്റെ വീഡിയോയിൽ അസ്മാ അൽ ഹസ്ന എന്ന് പറഞ്ഞാൽ അള്ളാഹുവിൻ്റെ നാമങ്ങളാണ് അത് ജീവിതത്തിൽ പതിവാക്കുക ഇൻഷാ ബിസ്മില്ല وأتضرع إليك بأسمائك الحسنى يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله <سؤال> يا متكبر يا الله <سؤال> يا خالق <سؤال> يا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حكم يا الله يا عدل يا الله يا لطيف يا الله <سؤال> يا خبير يا الله يا حليم يا الله يا عظيم يا الله يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا علي يا الله يا كبير يا الله يا حفيظ يا الله يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله Ya Celil Ya Allah Ya Kerim Ya Allah Ya Rakib Ya Allah Ya Mujib Ya Allah Ya Vasi'u Ya Allah Ya Hakim Ya Allah Ya Vadudu Ya Allah Ya Majidu Ya Allah Ya Ba'ithu Ya Allah Ya Şehidu Ya Allah Ya Hakku Ya Allah يا وكيل <سؤال> يا الله يا قوي يا الله يا متين يا الله يا ولي يا الله يا حميد يا الله يا محصي يا الله يا مبدي يا مبدي يا الله يا معيد يا الله يا محيي يا الله يا مميت يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا واجد يا الله يا ماجد يا الله يا واحد يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا قادر يا الله يا مقتدر يا الله يا مقدم يا الله يا مؤخر يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا والي يا الله يا متعالي يا الله يا بر يا الله يا تواب يا الله يا منتقم يا الله يا عفو يا الله يا رؤوف يا الله يا ملك يا... يا مالك الملك يا ذا الجلال والاكرام يا الله يا مقسط يا الله يا جامع يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا مانع يا الله يا ضار يا الله يا نافع يا الله يا نور يا الله يا هادي يا الله يا بديع يا الله يا باقي يا الله يا وارث يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. دعاء الحمد لله رب العالمين الذي أنعم علينا وهدانا إلى دين الإسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنا نسألك بحق أسمائك الحسنى وشرفها وكرامتها ونورها ومعانيها وتفسيرها فإنه لا يعلم تفسيرها إلا أنت اللهم إنا نسألك أن تنقلنا من النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة ومن السخط إلى الرضا ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الكفر إلى الإيمان ومن الضيق إلى السعة ومن العسر إلى اليسر ومن الخذلان إلى النصر ومن القنوط الى الرجاء ومن التعب الى الراحه ومن الشقاوه الى السعاده ومن الذل الى العز ومن انواع البلايا الى الخير اللهم اني حقير راحه الدنيا اليك انك علي كريم رؤوف رحيم وذو فضل عظيم اللهم لا تخيب فيك وننا وعافنا وعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته